حيت تيستعملوا 60 سنه صافي. وشي ناس كمبيوتر وشي ناس مارا ملي تخسر راح نغاو اسبانيوني انا تيش كمش يخسر ينسوش ما يوزع عن ما يدوزع وشي ناس وزع روح نغاو مغربي ايش كمين تخسر مغربي من دغاي يصنع بين هاي 60 سنه ينسوش ما كاميون تخان كاميون شغل كاميون تحشيشت 60 سنه غنوزرا يجو كيفوها وشي ناس. المهم تعدو 60 سنه وسنت روح نغاو فرانسيس وفين كمبيوتر نيوينات يساقط من زيد غايد والغاف موا يوني ناس مالي فرانسيسيه من يوضن. روح نغاو اسبانيو وفين وزرني ساقط زي الصاروخ قبل خو مغربي توراني عشماع اش هو في تكوضي ايضان الحاله انا مي غاسي يوزنو فين تلقى توغميتشيرو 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 كاميون تحشيش ما جامي تشيرو والو وليتا ايش اثنين غرين كمرنت غوري هايحن تراجع انا دخلت من ديال المغرب ايوا راجل تستعدوا للمباراه قبل نشدوني واش قبير ندوني المهم تستعدوا للمباراه واثن قبيرين عام ويسرين عاود تستعدوا للمباراه واثن قبيرين ويسري تروح نتريج موجانس على الله صافي الحق نديني غا البيرو هايحن تراجع انا ديتو طانونسن يوزتو طانون دوك الناس يوف غا البيرو ديال الاستاذ السلام عليكم وعليكم السلام مش جاي مليح مستورا ليس التقصير انسان ما يتوسي تستعدوا للامتحان من دي توسي الناس توسي دي الطوبيس الناس مليح الناس شكتوسي دي الطوبيس يقساش يرحمو من غا هكا الناس لازم مركزين الطوبيس واها الناس الخوينيه بالنسبه للهواء يجي تلفون زي الكازير زي السؤال الناس شويه في غير الاستاذ الناس كاع سقطوا يفضوني عصبت زي السؤال كيناي يمسك يقوم دوك الناس الناس كيناي السؤال كاع دي الطوبيس يقساش يرحمو الناس لازم مركزين الناس حدا يخفنش الناس وني صافي وني انت ايوا يوسف السلام عليكم السلام باش تجي مليح ينساش التقصير رميت توسيد من دي توسيد الناس توسيد دي التاكسي الناس ما راه والو التاكسي الناس دات دي بيتي تاكسي ما راه والو بيتي تاكسي الناس دات دي الطوبيس الناس الحمد لله ثنيت دي الطوبيس النيا الناس كاع دي الطوبيس يقساش يرحمو من راكل يساك شي كيتاع الناس ماني ترحمو يساك صغا معيور رحمو يساك صغا معيور نداخل رحمو التيمسي يساك قميص تاع رحمو الناس الاستاذ اقل قيمه تضيع مش مركزين يقول لي ما نعرفو انا مركزيه وني تيجي الاستاذ يصغر شي محضر يجي هاي كاس السؤال الناس اصغر حشره يتجن يكاج المجتهد استاذ الناس جو الناس الناموس الناس خطا الناس شان حاج تعب تمزيان دخل الناموس يجي الكاس العماص ويجاوب نهار اللي ظهر زاد يجاوب استاذ الناس جو الناس عوس الناس ماني تيري عوس الناس تيري هادي الشراغ من الناموس الناس عايح خطا الناس شان حاج تعب تمزيان عوس صافي عايح صافي عاود الناس وزيد شان حاج تمزيان عوس يكاد عاود استاذ مش شوغي معنوني الناس سوع ماني تيري عاود سوع الناس تيري هادي الشراغ عوس الناس ما خصها يسبوريني الناس عايح الناس شان حاج تمزيان تعاود سوع صافي كايجم يرفع في استاذ يخزى هذا الكاس من الناس الاستاذ الناس خاصو شي نيشان الحشد تريد الشراغ من سوع الناس ولكن سوع قطام غادو غاسبو الشراغ وبعدا يجي الاستاذ يصغر شي محضر يجي هاي قسم السؤال ثلاثه ناقص ثلاثه مشحال والو قفرن واصين يخزر مو غاجي الكاس الناس كادغاري كاد يسكاريتي توازن جي ثلاثه بوستيليتي الناس ثلاثه ناقص ثلاثه مشحال لا توفر غير الاستاذ والو تقفرن الناس شحال بوستيليتي الناس ثلاثه الناس تشيشتن الشيشتن الناس شحال قيم الناس قيم اثنين الاستاذ الناس يعني ثلاثه بوستيليتين ناقص يشتن الشتات تقريبا اثنين الناس وها الاستاذ الناس يعني النغنيه الناس شحال قيم الناس قيم يشتن الاستاذ الناس يعني ثلاثه بوستيليتين ناقص اثنين الشتات تقريبا يشتن الناس وها الاستاذ الناس يعني النغنيه الناس شحال قيم الناس قيم يجوا بارد موتاي شي الزرخاس الناس ما يصدر غير سويتاي يصوي الناس نهار ويتغفي ساتك صافي يحرمني عدوج المده وضيضها نايكا ديض هادي تشاني يظهر ستوموبيل مودرنو ينكع ايوا هو موسيقى فوسامو دي فولونتيش ندير كازير يمسك الاستاذ النير يعقري الاستاذ النير قاعد كاش نتساوتي الشوط بيضال لي الدقوس باش تدخل الاساتذه باش كليت وها المهم يخزى هذا يسمو يعقل الاستاذ النير بيتاغات بيب الاستاذ النير خزى هذا يسمو يروح غاس سميت عليه شكيت غبيت بيتان الناس كنشدر وقتنا حرمني ثلاثه ناقص ثلاثه ناقص يقيموا بارد موتي ايوا الشك الناس شي كذا الضحى لازم داش غير الاستاذ باش تسكر ينتقش الميخا في دوز الزل تعدو شويه الوقت روح هاد القمار الناس كاع ثلاثه ني دايت النيد
الناس وثيقت في يابعه 3 في يابعه الناس قرايت 16 الناس ما خلهم من 16 دوني ديوضان يخزا هذا الاستاذ الناس ما غاترث في يابعه 16 الناس شحال استاذ الناس مع شواها الناس هو سيخ حساب تمزيدات قبل ما جبدا نداد باش كليت راه فياض شويش بعدين جمانش روح غاش مورا ذي مريت يعاود خفيه إني كاميرا توسي خدوري ايوا نعم سيدي روحو خذ زيادي فرونتيراني تواصل نهار الخميس شروح غرابع السنسر ديالي تسحب ترباندو باش هذا فغزيش هي اللي يسحب ترباندو ني غنقش فوق مريت باش سيقسنا يواري سيبي ثمو من داس الغايني انا نيقا واش قان والو دا غدا فرونتيرا ني قاسيني اشيني الماني كواد واه ني ناس نتراباخو ناس صافي وني انت ونعم زي كاخسيش من عقوله يود غواري سيبي نيكو موتياما ني استراباخو المهم بدا حش الخافي ديالنا صغير سي فنايه يود غاموري كيورا هذه القاعه وفغزي هو القاعه رقمت اثنين تورا ما هو سيد غاموري ما هو سيد غاتسري شتو روح غاموري وفغزي هو نيموري رقمت اثنين تورا وتفغه مغاري وتفغه يا يزن انا صاير يزن وفغزي هو نينار يزن رقمت اثنين تورا ما يحاولني مزيانا ما غاني مقران انا صاير مقران وفغزي هو ني مقران رقمت اثنين تورا هذه وداري غالو واش تبرع ريغالو شتو روح بقى اغلب يدبرع ريغالو وفغزي هو ني برع ريغالو في غفينو ديبار روح تعقف واه وسيد غامري تبرع ريغالو وليتا الجني قاعد غا الخارج يروح غا الخارج دو مغربي دورو لا وينات من يعرم كراسمار يعلم يجي مقزين اقزيني شيان بوليس انت يعيز خدو قزيني قواسي تاع شيان بوليس ولا والو انا سيدي حاط قزيني قاعد زيد غا فرنسا يداري فرنسا يبدا يكوا سوق قزيني شات خاصني ندوج فرانسيس الناس واحد غايزز دا قزينه الناس واحد زوج شي بعدا يقيني علامه الناس قيا قزينه قناه شيان بوليس الله يرحم والدين الزنزايد الناس واش 10 مليون المغربي تصرع 10 مليون الناس قزين ما يضايا ويوا الناس درك يصاف ذا يمنع 10 مليون الناس قشا قزين يروح يا فرانسيس الناس رجع الناس ما خصنيش داني قزين شي بوليس ديال المغرب قش موجود فرانسيس تسريا مني الناس مره انهم يقال قزين شي بوليس تقاعد ايتي صافي الناس دوني انت خدنا ديك الصوريق تاع المغرب يطاني زبيين مره جياريش عماريس يا عما كاميون با تقع شي بوليس يا عما كاميون شي قاعد غا فرنسا شي غير فرانسيس مني الو فياني السير اقزي شي بوليسي حقت فرانسيس في تهز ما يتجن يا ناس كاميون شي بس داد ايطان نخريا الناس فرنسا مينو ولي تو هادشي اللي اقزي شي بوليس الناس الى المخزنيه دي بانا دي بانا ولي تيجن عما صواي الزوج قناة بن عيسى بن عيسى غي سامح المهم عما صواي الزوج شق انا سيود انا بن عيسى كارا تزج قالت لا تزج غشاع كارا بن عيسى تزج لا تزج غشاع وحرم كي سيودان والو جنا بن عيسى قيمه موحسين تخش في مواد زج هكا الزج هكا يديروا ضد نهار الجمعه يروح هذه الزج الخطبه مالي يروح نهاية الزوا بن عيسى الايمان وينات يروح واش دفن في قدام الزوا انت تجري السفلام الزوا هو فقد هكا يتحدث الناس هو اولهم في النار بن عيسى يخفاك خمسي في تقيم دام الزوا الناس ميو غير نفقي ما خافيني هكا يعور يدور غارست زيد رفقي يتحدث الناس واوسطهم في النار يا سيدي ماشي غير كيدير اولهم النش اوسطهم النش ميو غير نوا هكا يدور ذنب كاع زيد رفقي يتحدث الناس واخرهم في النار الناس وين بن عيسى واه خليني تسمع لي واش في قزجات ولي تاج محرم اني يدير كار اني يدواني وشيفون كار صافي الكار يبدا يكوا يبداو حرامنا بابا مريشنا يما تشنا شني خازيسن بابا مريش الصباح يما الصباح الصبح خازيسن بابا مرا داي الزين يما داي الزين شداي الزين خازيسن اشوفوا اني قاعد لازق جدي الناس ديما راه باباش داغيور يما شتاغيور تمين غادي شي الناس ديري غدا شي فون كار يا رسترا جدي ولي تابع ذا يجي الاستاذ ادغاسياس المفتش ادغاسياس المفتش المهم ادغاسيني نمشيو بالكاسون عاد ديك ويلقى حملنا دوا هذا الكاسون عاد هو والو المهم ديت المفتش توشا الناس عادش داز توشا انا ما دوسيت شكل العطله ايوا يفضوني شتو وقع يمحضن ماشي غير يا شنو المعلم هذا وقع من قضيه المفتش انا ناس كتحشخات هذه الشريف الحفله خصها صفات شعر الحفله انا الصافيه دوشي كعدم الزواغ القيسو يمشي يعيش استاذات زريده يفد المفتش يلقاهم شومه صغي مدان كاع المهم المفتش يوسف دي خزا هذا يسمى يقاسن السؤال
واحد زائد واحد. مار المجتهدين يقول المفتش نيس قالوا يبدا الكسر ثنا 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 يا الزوخ اسمعني يتشا ثنا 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 يقوا شاي محضان يوفي ثنا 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 قالت ايوا زيد ثنا ايوا زيد ثنا ثنا ثنايل كنت خشتيدي دينا ثنايل إن زامنية شي بدات تزيد تفوت ثوت ثوت يوضاس يفيقا او 60 62 اجلب الاستاذ بعدا غا الكسالة يدق مسكين الكسالة واعر المجتهد والو غادي يسمو المفتش وي والناس من هاد غاري غايز الفضايح اذا غاري المهم يعلمسني محضار اذا طلع مواليدي اذا تبريكم شو السؤال المفتش نا رافع ميضوضر مره سوني سن سوني واسين الناس شاوني السن غادي يجدض مذيره وني واسين يسقو صدر الناس متغاق زاغ شو سوني سن واسين انا صافي الاستاذ تقن فهمي انا عام سيدي يوسف المفتش يقاس السؤال رافع نفوس مره سقو صندوق يجن واسين شي من حخوج تجيب يومي غايني غخو الناس غا خرجن على الله يخزاك جينا تا جاو الناس الاستاذ بغا توريدني نبقى يقوال واش على الخارج طاكا بعدا خد جمال غادي النظر مارت الرقيه الشرعيه زي الطاف شي جا مذكرين والله العظيم والله الا توقعنيش يروح غا جاتك الرقيه الشرعيه ان يعجني خوضات ويازي ان يصغيو غاينو ان قرير الجنون ان يكسدا والو ان صافي فغ مره بقى الخوزي الطاف واجو باش ندي كوركو يوفي جنيو ايدورو باش مسكين دي كوركو يبوري اجنوني غير يتوار غاديس هو تغنى ظن ناس قدام موجود يعني كان الرقيه الشرعيه كتيشتي ايوا صافي اي باش نسكت النظا يكمل اجنوني وقال يفو قاسمين دايراني تا والو يقيم يجن لان قواني تمارين غراخي مية يفو ايوا يتغايش شنو يبقى غزي الصبح يبقى تنتي اجنوني وقال يفو شاف قيزنيس ولا جنوني زاه مي ما خصها تفغ الناس خصها تفغ الناس باش كلشي دابا عرفت البيت راه كنفغ انت مسكين في كبار شاد وليتا يجرو على الخارج مسكين في الحراقه النيا يكولا طوازا فم غافر الشراوين شفت كي واحد يخدم يروح على اسبانيا الناس خذ مخشوي تتسكيري في مغاف وينات المهم يلحق ديالنا يا زور خدم في القهوه والو ريستورا وماني ما يقارن مسكين والو فما تسد في التليفون السواق يود الشارع ايوا سبوري يجي نهاي كارمو ديال الشارع المشاكل اللي تفكا يقطع يجي موبيل شاد الطوموبيل فوطا فقد الطوموبيل حاصل خاص سبيطار كاين الدواء وين تروح خزانه مو بوليسيه ما يستوثا وفين فولطان طوموبيل يوكينا موسى قانا 30 مليون زيكا وشي ناس 30 مليون اللي حاط 30 مليون اللي سكي ديريكت غادي نوصل المصيبه قبل ديال الشريعه طفقه بعدا بناء السقس البناء ونعم سيدي حاط 30 مليون تلقى ميسات كاع اللاجا تقضى 30 مليون تقيم زقا شادرا غيسالو 30 نقاط قضاء ما ثاني ثانيه يومين صغيرين غعاود يجبروا يعزوا الخدمه يعزوا والو الخدمه يا يحموني صوتي تفكي غاوشو منين بريد حتى نعالج الدراري السنه ايوا يدور غاو بريد نقيم طوموبيل الطونط الناس طوموبيل تاوي 30 واعر انا نرجعش نهار ماركت ديال 100 انا عم سيدي شد ياك باش نهار ماركت تو شايف تسكبريد يخسر يبقى تشتي الناس غايك لا الناس زايد تشتي السقفوه طيب ساكن ما دعني ما يشبه دون عم سيدي في الزجاج جلس في الزجاج يجي الزيتون يعضص الناس دوساني يرحمك الله يسير دوس 30 نسقه واحد يوصلون ديال الصلاه يسير دوس 70 الصلاه ومره بطيله يسير دوس 50 ناس الحمد لله واسيورو وليتا يجري قاعد غير قاعد غير تقص لينا الشغل غاسل الشقه قعيفه يون عم سيدي تقص الشغل يتقص يوتيج نشتيا راس الشقاني يوضيج نتاريا شي بدا يصغير الشقاينو يترودين شفت كيف تفرج دي تيران ماشي يوغي الناس الشقاينو يوضو دي تيران قدام الزيت تهوس كاع الشقا نوار الناس دواء الناس لا تهوس كاع الشقا نوقات الناس دواء الناس لا تهوس كاع الشقا الناس دواء الناس وادو نيتا ناس كلمه التصوير التصور المعقول اقشي يسي الشواقايه سريتها يحافظ تخسر ايوا جن هاي قاعد يتقصك شو ويكيسلم غامس انت يتقسم غا تجمع
ثم عرفت ملي تعرف باقهم شوفوا غادي داير مني شايف داير طبغاطينو طبغاطينو كاع تجنشتني ماشي يوغي إن طبغاطينو طول دي داير هو تجنشتني كاع الزران سي 10 مثلا 6 الناس واه التنيه الناس واه تسلعين الناس ملي غادي جيتا انت وليت تسكع ضعيف هو بيا ملي غادي جيتا انت وليت تسكع طبغاطينو ملي غتايدين اللي فيه السريته ديال شوار تجمع بو السريته شفنا سي 10 ويجن يصغر التلفزيون زي جوتي تلفزيون اللي سي غاضي ايوا يصغي نهار في العام سيدي ياك بالشعب يفضل السهره قسم الدين عام سيدي تلفزيون يخدم ماش هو تفرج انت تمغانس دي السهره تفرج تكمل السهره نيا سختين كاتسن شوف داني غاضين دي تلفزيون نسمع فيه ايوا السيمانه الدكا اين تسقف مع الكراسي السهره اللي ما تجينا واه ولي تاش تمغار يخرق راسي جنو حرام يخرق راسي جنو حرام اللي يخرق بري مجان ايوا الكاسيسه ما داس فاميليا هاد خوت ما تمغار هني ميس موتشماس شميسني موتشماس يضحش بري زري مجان حرام ديال شي حاجات يضحش خاص الناس يما ساقا ما ضحش الخميس خاتي شقاوا زوين مجان قشنغو الناس اللي والله ما خاص ضحشو نعم سيدي ويزيد غايسي يخزاك حرمني وزاز ضحكتي مجان والو يصفاي دسقيت الغيما يخزع لي خاتي الناس خاتي الناس الناس غا على تخيزو الميماع باش تبدي توارى مليح ايوا الناس واخا واعي تواري مليح عسنك النواضع الا زعما دوني المشكل ماني غارسق النواضع يعني غير ولي تابع ذا في الصباح ومعروفه ولي تيجي يعرف فيسبوك يعرف فيسبوك يسكت له بالصدقه في تصويت حرامين حرامين مره شي قبريت شي لا ايش تحرم تقبري يلقى السلام غارز السلام مليح شاني مليح المهم بدا ندقوا ورزيد سيور اين سوا هذا قدو في خضا وهذا غاش من السنه غمو وين الناس واه الناس ما تسكن فوتون في الناس لا فوتون لا الناس ما خصها يتسن اقشن مزع الناس ماني غنمزع الناس وين يشكي الناس قمان مزع ديال القهوه ويفراني الناس صافي دوني انت الناس ولكن ميدغاياس غمو ميزيش عقر الشكل واد ديش الناس ميدغاياس صغار قهوه نيا حتى في الطاق العصير للشي الناس غادي في العصير للشي قنش الناس صافي دوني انت كيف الشيكايا مليح عامل ديال بصغار قهوه الا تقمارين كيجي العصير للشين الناس العصير للشين والو الناس كيد العصير الليمون يقصد العصير الليمون يصاصيتي شاد الحق حرطني وبدا مزوان قهوه يخزع غير وحريق شي ريش تجي فمو بغيتي يخزع ايوا انت تخزار مو غادي العصير للشين غادي بين حد يبان ضربوا العصير الليمون شات روح غاس ناس الله يحمل ديال الشكل فران ويفراني ناس الله يحمل العصير للشين عاد غير وسامح ما مرنا شان حاشا